السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نهاركم مبروك. مرحبا بكم في قناه وصفات تيفا. كيف كتعرفوا الصيف على الابواب والحراره بدا كيسخن الحال. ان شاء الله ما فيها باس نوجدوا واحد الكلاص اللي هو ساهل وفي دقائق. عندي هنا كاس كبير ديال الكريمه السائله بارد من نوع هلاله كيف كتشوفوا، وعندي كاس كبير من الحليب حتى هو البنات يكون بارد. ديك البروده هي اللي كتخلينا ديك لا كريم شانتيه هي اللي طلع لينا. هانتوما البنات خديت الساشي ان شاء الله، وغادي ناخذ وعاء اللي غنخدموا فيه الكلاص ديالنا ان شاء الله. غادي نخوي القياس من الحليب. هانتوما البنات غناخذوا الحليب غادي نخويه ونزيدوا عليه ديك الساشي ديال الغبره ديال الكلاص. ساهل البنات كيوجد في ساعه، يعني ما فيهش الخدمه بزاف. هانتوما من بعد ما زدت هذيك الساشيه غادي نحاول نضربها مزيان. هانتوما البنات تحاولي تضربي مزيان باش كتعطي ديك لاموس وكتطلع باش يطلع على كلاص وكيتزاد وكيتضاعف الحجم ديالها. دابا غادي نحاولوا نزيدوا شويه بشويه الكريمه السائله، ما نخويوهاش البنات في سير بلاص كلها في دقه واحده. نزيدوا شويه بشويه، نزيدوا معلقه صغيره اللي درت انايا ديال الحامض، حكيت حامضه قشور الحامضه وزدتها على هذاك الكلاص ديالنا ان شاء الله. كاين على حسب كل واحد الذوق ديالها، كاين اللي دير الشوكولا غبره الشوكولا، كاين اللي غادي دير يعني شي ماده نكهه اي نوع بغات، اي فريز الليمون اللي كان ماشي مشكل اللي موجود عندك. وكنحاولوا نخويه في الطاسه اللي غادي ندخلوا المجمد ان شاء الله مده 4 سوايع حتى 5 سوايع باش يلا يجمد. وصلنا لنهايه لا فيديو ان شاء الله. نخليكم مع الصور ديال الكلاص ديالنا كي ولا. تبارك الله عليكم. بارطاجيو لا فيديو مع احبابكم وصحابكم ولايك الفيديو. وشكرا لكم، تبارك الله عليكم وعلى تعاليقكم الزوينه. كيف كتشوفوا معايا الشكل ديالو النهائي. تبارك الله عليكم ونهاركم مبروك.